إخوتي أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحل علينا غدا ذكرى عزيزة على نفس كل تونسي حر شريف، وهي الذكرى 137 لميلاد الشيخ والعلامة الكبير والمصلح ومؤسس الحزب الحر الدستوري التونسي الشيخ عبد العزيز الثعالبي، الذي ضحى طيلة حياته من أجل عزة تونس وكرامة تونس، ومن أجل عزة ونهضة الأمة العربية ووحدة العرب جميعا من المحيط إلى الخليج. هذا الرجل كما تعلمون، وربما الشباب التونسي قد علم الكثير عنه من خلال دروس التاريخ في المدارس التونسية. هذا الرجل الذي ولد في 5 سبتمبر 1976، هذا الرجل لعب دورا كبيرا، دورا بارزا داخل تونس وخارجها، وحتى على المستوى الدولي في مطلع القرن 20، وكانت له صولات وجولات في أرض الوطن، وأيضا في مختلف أصقاع وبلاد العرب مشرقا ومغربا. وقد كان من المفكرين، من كبار المفكرين والمصلحين، ذو رؤية بعيدة الأمد، ذو رؤية ثاقبة يستشرف المستقبل، واستطاع أن يشخص الداء، واستطاع أن يعطي الدواء لما أصاب الأمة سواء في تونس أو في الأقطار العربية الأخرى من وهن ومن ضعف ومن خذلان. وكان يدعو في كتاباته العديدة، وسنأتي بالذكر عليها، يدعو إلى أن ينهض الشباب ويتعلم العلوم الحديثة، أن يتمكن من ناصية التكنولوجيا ومن ناصية العلوم خاصة، وأن يأخذ من الغرب ما يصلح للأمة، ما يصلح لنهضة الأمة، يأخذ منهم التقنيات، يأخذ منهم الإبداعات، وأن يتلافى القشور والأفكار التي قد تسيء للهوية العربية الإسلامية سواء للشعب التونسي أو للشعوب العربية الأخرى. وكان سابقا لشيوخ زمانه في المطالبة باستخلاص الزبدة واستخلاص القيم النبيلة والأخذ بها في الاجتهاد فيما يتعلق سواء بالقرآن الكريم، آيات القرآن الكريم، أو بالأحاديث النبوية الشريفة الصحيحة منها طبعا، وبما يتماشى طبعا مع متطلبات العصر دون التسليم ولو ذرة واحدة في أصول الشريعة الإسلامية وأصول الفقه الإسلامي
لكن الأخذ بكل ما يمكننا من أن نعيش سواء كمجتمعات أو كأفراد، نعيش حياتنا كمسلمين وكمؤمنين، ولكن دون الانغلاق على ما هو نافع للأمة، على كل شيء يصلح لنهضة الأمة، وكل أمر يمكننا من المضي قدما ومن الرقي ومن اللحاق بالعصر والحضارة، بركب الحضارة الذي فاتنا والذي جعلنا في النهاية نهون على الآخرين ونصبح مستعمرات ومحميات. والشيخ عبد العزيز الثعالبي بجانب الإنجاز الكبير، وهو ليس بالإنجاز الهين الذي قام به بإنشاء تأسيس الحزب الحر الدستوري التونسي عام 1920 في اجتماع 14 مارس 1920، ثم في اجتماع 30 جوان 1920 استطاع شيخنا الفاضل، شيخنا الجليل، أن يجمع الشمل داخل تونس، يجمع ثلة من أفضل المشايخ وأفضل الأساتذة وأفضل المفكرين، ومن الرجال الشجعان، الرجال الأبرار، الرجال الذين لا يهابون الموت من أجل حياة تونس، أن يجمعهم على كلمة واحدة، وأن يؤسس حزبنا الحر الدستوري التونسي الذي استلم شعلته بعد ذلك الزعيم الحبيب بورقيبة. ولم تكن هناك قطيعة كما يزعم بعض المؤرخين أو المتأرخين، لم تكن هناك قطيعة على الإطلاق بين الحزب ما سمي بالحزب الحر الدستوري القديم والحزب الحر الدستوري الجديد. كل ما هنالك أن جيلا جديدا من المناضلين استلم الشعلة، وهو حق لهم لكي يمضوا في طريق التحرير ويكمل المشوار. لذلك نحن كساترة، وأنا منهم، أنا وفي لهذا الحزب الحر الدستوري التونسي منذ نعومة أظفاري، منذ أن كنت طفلا، وهذا الحزب أعتز به وأفخر بالانتماء إليه إلى أن يأخذ الله الأمانة. هذا الحزب الذي استطاع في النهاية وبفضل التضحيات الجسام، تضحيات شيوخ الزيتونة الكرام وعلى رأسهم الشيخ عبد العزيز الثعالبي الذي عرف السجون وعرف المنافي وتوفي في بلاد الشام بعيدا عن أرض تونس، أو الزعماء الذين استلموا شعلة النضال، وكما قلت على رأسهم الزعيم الحبيب بورقيبة ورفاقه. لا ننسى هؤلاء أيضا في هذه الذكرى العزيزة، ذكرى ميلاد شيخ وزعيم الحزب الحر الدستوري التونسي، مؤسس الحزب الحر الدستوري التونسي، الشيخ عبد العزيز الثعالبي، الذي نحتفل غدا 5 سبتمبر بالذكرى 137 من ميلاده. وأقول لكل تونسي حر ولكل دستوري حر أن يذكر غدا هذا الرجل وأياديه الطيبة وتضحياته وكراماته وكل ما قدمه هذا الرجل العظيم حقا، وهذا الزعيم الفذ قدمه لتونس
وقدمه أيضا للأمة العربية. وكذلك أريد هنا أن أذكر الدساترة خاصة، ومنهم الذين تنكروا للحزب الحر الدستوري التونسي، أذكرهم بأن حزبنا كان أول حزب إصلاحي منذ البداية، منذ 1920 لم يكن منغلقا، وكان كذلك أول حزب دعا إلى وحدة الأمة العربية، كان يحمل فكرا قوميا عربيا. عبد العزيز الثعالبي كان ينادي بوحدة الأمة العربية والإسراع بإنجاز وحدة الأمة العربية حتى نستطيع أن نوحد قوانا ودويلاتنا في كيان قوي، كيان منيع يستطيع أن يدفع عنا كيد الغزاة الغرباء، ويمكننا من بناء اقتصاد قوي، ويمكننا من الإمساك بناصية التكنولوجيا والعلوم الحديثة، ويمكننا من بناء دولة مهابة الجانب للعرب. وأنتم تعرفون إخوتي أخواتي هذه الأيام وما نمر بها من محن، ولو كنا كتلة واحدة، ولو كنا دولة واحدة، ولو كنا أمة واحدة وعلى قلب رجل واحد من المحيط إلى الخليج، لما تجرأ هؤلاء الصهاينة وهؤلاء الصليبيون وهؤلاء الخونة ما تجرأوا يوما على الاقتراب منا أو إيذاءنا أو حتى التفكير في غزونا، حتى التفكير، مجرد التفكير في غزونا. لكن للأسف الشديد كل النداءات التي أطلقها شيخنا وزعيمنا الكبير عبد العزيز الثعالبي زعيم الحزب الحر الدستوري التونسي وغيره، جيل كامل من الدساترة، جيل كامل من الدساترة، بدءا بالشيخ النيفر وعلي بن هوان، وكذلك حبيب ثامر والهدي شاكر وغيرهم من الزعماء، وغيرهم من الزعماء، وكذلك الحبيب بورقيبة. كل هؤلاء الزعماء كانوا ينادون بوحدة الأمة. وما مؤتمر طنجة الذي عقد عام 1954، مؤتمر طنجة، ادخلوا على جوجل وانظروا ماذا كتب وماذا قرر الزعماء الذين اجتمعوا في مؤتمر طنجة. قرروا آنئذ وحدة المغرب العربي الكبير، وحدة المغرب العربي الكبير، إقامة دولة للمغرب العربي الكبير حال استقلال الجزائر، حال استقلال الجزائر. هكذا كان القرار، هكذا كان القرار. استقلت الجزائر بفضل الله وبفضل كذلك التضحيات الشعب الجزائري الشقيق، وكذلك لا ننسى بفضل المساهمة والدعم الكبير الذي قدمه الشعب التونسي. الشعبنا التونسي وقف بقوة إلى جانب الثورة الجزائرية ودعمها بكل شيء، بكل شيء، ليس فقط بالمال والغذاء والسلاح، بل إن هناك الآلاف من المجاهدين التونسيين الشرفاء الذين انضموا إلى جيش التحرير الجزائري، إلى جبهة التحرير الجزائرية، وواصلوا معها الكفاح المسلح إلى أن استقلت الجزائر. وأذكركم بشيء يتجاهله كثير من الناس وحتى المؤرخون، وقد ذكره لي المرحوم أحمد بن بلة، الزعيم أحمد بن بلة، قال لي إن أول فوج دخل إلى الجزائر العاصمة بعد إعلان استقلال الجزائر قبل فرنسا كان يتكون في معظمه
من المجاهدين التوانسة بقيادة هواري بومدن، بقيادة هواري بومدين الرئيس الراحل. وهذا يدل، إن دل على شيء، يدل على مدى مساهمة التونسيين في تحرير الجزائر الشقيقة. قدموا أرواحهم رخيصة، دماءهم رخيصة لتحرير الجزائر بانتظار، وكانوا يتحرقون شوقا لتحرير الجزائر حتى تنفذ إرادة الشعب في تونس والجزائر والمغرب بإنشاء دولة المغرب العربي الكبير. لكنهم للأسف، وأقولها للأسف الشديد، خاب ظنهم. بدأت النعرات وبدأ كل قطر ينغلق على نفسه، وبدأت الحساسيات، وكل ما تم إقراره في مؤتمر طنجة وهو عصارة الكفاح الذي بدأ في نهاية القرن ال19 وبداية القرن ال20. الزخم، ذلك الزخم وذلك الفكر الذي ترسخ في إذهان الجميع وفي قلوب الجميع، وهو وحدة الأمة التي ناضل من أجلها عبد العزيز الثعالبي، وناضل من أجلها زعماء الحركة الوطنية في تونس وزعماء الحركات الوطنية في المغرب العربي بأكمله، وكذلك في ليبيا وفي مصر وفي سوريا بلاد الشام وفي كل مكان. كانوا كلهم يطالبون بضرورة وحدة الأمة العربية. لكن للأسف الشديد ذلك الهدف النبيل لم ينجز، بل نشهد الآن مأساة بين المغرب والجزائر. الحدود مغلقة منذ 20 عاما بين الجزائر والمغرب، لا لشيء إلا بسبب الصحراء. وكأن الجزائر والمغرب يعني إسرائيل والعراق، أو إسرائيل والأردن، أو حتى الأردن مفتوحة الحدود مع دولة الكيان الصهيوني. الممرات موجودة، يعني عائلات بأكملها مفصولة عن بعضها بين الجزائر. لا يمر أي شيء سواء إلا الطيور، اللهم الطيور تمر من الجو، أما البشر لا يمرون. يعني فضيحة. بعد حتى الشعب المغربي كذلك من جهته لم يقصر في تحرير الجزائر، قدم كل شيء. لا نتحدث عن الرؤساء وغيرهم، لكن الشعب المغربي العظيم وقف إلى جانب أشقائه في الجزائر، وقف بكل قوة وقدم لهم حتى أرواح، وانخرط في الثورة الجزائرية للإسراع بتحرير الجزائر حتى ينفذ ما تقرر في طنجة، وهو إقامة دولة المغرب العربي الكبير. لكن هل يجازى الشعب المغربي بإغلاق الحدود مع الجزائر؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، أم جزاؤه الجحود والنكران؟ 20 عام شعب واحد، عائلات يعني الأب والأم والأخت والأخو على جانبي الحدود لا يستطيعون أن يتزاوروا حتى في الأفراح. ما هذا هو سبب البلية، سبب الرزية، سبب الكريهة التي نعاني منها. أعود إلى حزبنا الحر الدستوري التونسي الذي يحتفل غدا بذكرى هذا الزعيم الكبير ذو الفضل العظيم على تونس وعلى شباب تونس وعلى جيل كامل، حتى على الزعيم لحبيب بورقيبة الذي كان يكن له كل الود وكل الإخلاص وكل الوفاء، ويذكره بالخير في كل مناسبة، لأنه تعلم على يديه الزعيم لحبيب بورقيبة وغيره وجيل النظام، علي بلهوان، الباهي الأدغم، هادي شاكر، لحبيب ثامر،
المنجي سليم وعشرات العشرات من الزعماء الأفذاذ تعلموا على يد شيخ الزيتون الكبير العلامة العظيم وأسد المدينة الشيخ عبد العزيز الثعالبي رحمه الله رحمة واسعة وأسكنه فراديس جنانه مع الصالحين الطاهرين والأبرار المنعمين. ونحن إذ نحيي هذه الذكرى غدا فإننا نحيي أيضا نضال الحزب الحر الدستوري التونسي الذي أفخر به وأعتز بانتمائي إليه منذ نعومة أظفاري وإلى يومنا هذا ولن أنتمي إلى أي حزب آخر إلا لهذا الحزب العظيم الذي حرر البلاد من ربقة الاستعمار وكان به رجال مخلصون، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه وما بدلوا تبديلا. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. هؤلاء الرجال العظام الذين تركوا لنا دولة محترمة مهابة الجانب، دولة شامخة. لما تخرج في أي برا في أي بلد، أنا أحكي عن مرحلة الزعيم نحبي بورقيبة وليس عن مرحلة الطاغية الذي أسقط البلاد في الهاوية. لما تخرج لأي مكان في العالم تفتخر بأنك تونسي، يشعرك الغرب والشرق بأنك إنسان تستحق الاحترام وتستحق التبجيل. ولم نكن بحاجة حتى إلى فيزا، لم نكن بحاجة احنا كتوانسة إلى فيزا الخروج لأي مكان في العالم. يعني عندنا كارت بلانش، ولا بلد في العالم حتى أمريكا تمشي لأمريكا ما تحتاج فيزا. والآن أصبح التونسي يقف سواء في قيد الصيف ولا في برد الشتاء شد الصف أمام السفارات، يعني أمام السفارات يستجدي فيزا تأشيرة للخروج. هكذا وصلنا بعد أن كنا نخرج ناخذ الباسبور وتركب في المطار وتخرج أي مكان، ويقابلونك بالترحاب باعتبارك أنك تونسي من دولة مهابة الجانب. واليوم وصل من الدهر كما تعلمون حتى أصبحنا مستعمرة، نعم مستعمرة بأتم معنى الكلمة، بعد أن سطى هؤلاء المجرمون، هؤلاء الخونة الذين تحالفوا مع الاستعمار الغربي، مع أمريكا والحلف متاعها حلف الشياطين، تحالفوا معها ودفعت لهم المليارات. باعوا تونس بالدولار الأمريكي، باعوا أرضنا وباعوا عرضنا وباعوا نسانا ورجالنا وحتى أطفالنا باعوهم. لشكون باعوهم؟ باعوهم للشياطين، باعوهم للغرباء، باعوهم للمستعمرين، باعوهم للصهاينة، وباعوا أرضنا التي رواها أجدادنا وآباؤنا ورواها زعماؤنا ودفع فيها أجيال، مش جيل واحد، أجيال من التونسيين دفعوا فيها أرواحهم مهرا للحرية ومهرا للاستقلال ومهرا للسيادة ومهرا لقيام الدولة التونسية الحرة الكريمة المهابة. الآن أصبحنا كما قلت لكم مستعمرة بفضل هؤلاء شذاذ الآفاق، هؤلاء المرتزقة الذين لا ضمير لهم على الإطلاق، ولا
وليس لهم أي حس وطني، ليس لهم أي إحساس بهذا الوطن. هم لا ينتمون إطلاقا إلا إلى الدولار، إلا إلى الدولار. اللي يعطيهم دولار أكثر يبيعوا، إن شاء الله أمهاتهم يبيعوها، مش طرابلس. هم طرابلس باعوه والله، ولو يلقوا حتى أمهاتهم وأباهم وأطفالهم يبيعوهم الدولار. هذا عبدة الدولار، هذا ناس يعني لا تافهين، مش تافهين فقط، ناس مجرمين تافهين لا يستحقون حتى العيش معنا. من هناك من يحلم الآن بالمصالحة وحكومة كفاءات ومش عارف شنو، ويدجلوا علينا. ماضيين في التدجيل علينا، ماضيين في التدجيل علينا. ليت لك عينا يا بورقيبة لترى ماذا يجري الآن. ليت لك عينا يا زعيم، والله لأخالك تبكي في قبرك، والله لأخالك تتململ في قبرك لهول ما يحدث في تونس الآن. ناس معارضة إيش؟ معارضة الورق، معارضة الهانة والبوج الجبانة. تدجلون على الناس. أحزاب أصبحت من تحت الطاولة تلعب مع الحنوشة، مع الأفاعي، مع هؤلاء الخونة لأنهم في تونس زادة تحب تقسموا الكعكة ما بيناتكم. لا أبدا، لن تستطيعوا أن تركعوا تونس، ولن تستطيعوا أن تقسموا تونس ككعكة ولا حتى كخبزة. تونس ليست هينة، واللعبة الملعوب بتاعكم تكشف انكشف الملعوب. أصبح حتى أطفالنا في الشوارع يعلمون أنكم لستم معارضة، ولا أستثني واحدا منكم، لا أستثني واحدا منكم، لا الجبهة الشعبية ولا نداء تونس ولا الجمهوري ولا غيرهم. أنتم بعتم الزعماء، وبعتم الشهداء، وبعتم تاريخ تونس ودم تونس ومجد تونس، بعتوه كذلك بالرشاوي. ومنكم من جبن خاف على روحه، خاف لا يقتلوه. إما يقتلوه. الموت والحياة بيد ربي، الموت والحياة بيد الخالق، وليس بيد هؤلاء المجرمين. احنا عندنا في تونس نقول مثل عيش نهار سردوك وما تعيش 100 سنة دجاجة. عيش نهار سردوك، وترجم الإخوة في المشرق، عش يوما واحدا ديك، السردوك هو الديك، ولا تعيش 100 سنة دجاجة. عيش نهار سردوك وما تعيش 100 سنة دجاجة. وإن لم يكن من الموت بد، وإن لم يكن من الموت بد، فمن العار أن تموت جبانا، فمن العار أن تموت جبانا. وأقول لهؤلاء الذين جبنوا والذين خافوا والذين يتمسحون من تحت الطاولة للغنوش وعصابته العميلة، أقول لهم فضيحة، فعلا فضيحة. إن أنت أكرمت الكريم ملكته، إن أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. أعيد: إن أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. يا خيبة الأمل فيكم. كنت أعتقد أنكم رجال، كنت أعتقد أنكم قد المسؤولية، كنت أعتقد أنكم لن تخونوا هذا الوطن حتى ولو أعطوكم مال الدنيا كلها. والله العظيم حبة تراب من أرض تونس أغلى من مال أمريكا والسعودية، وأغلى عند اللي عنده إحساس، عند الدستور الحر، عند الدستور الحر مش الآخرين، لا، عند الدستور الحر. ولد بورقيبة، نعم، ابن الزعيم لحبيب بورقيبة، وابن الزعيم علي بلهوان، وابن الزعيم منجي سليم، وابن حبيب ثامر، وابن الهادي شاكر، وابن الزعيم
الخالد العزيز الذي نحيي ذكرى ميلاده غدا، عبد العزيز الثعالبي. كل ما تونسي حر ابن هؤلاء الزعماء ويفتخر بالانتماء لهذا الجيل من الزعماء العظام الذين لم يخافوا ابدا، لم يجبنوا ابدا، والذين وهبوا حياتهم من اجل حياه تونس، وهبوا ارواحهم من اجل حياه تونس. كل تونسي يستشعر في نفسه هذا الانتماء الى الحزب الحر الدستوري التونسي لا يخاف الموت، لا يخاف الموت ولا يخاف التهديد، ولن تستطيع اي قوه في العالم، مش فقط هذه العصابه نتاع الميليشيات وشذاذ الافاق والزفره لن تستطيع اي دوله في العالم ان تخيفها، لانه يدافع عن مبادئه، يدافع عن ارضه، يدافع عن وطنه، يدافع عن مبادئنا الساميه وقيمنا، عن هذه الارض ذات الحضاره العريقه وذات الامجاد، وعن هذه الدوله التي اسسها زعماؤنا وعلى راسهم الزعيم الخالد الحبيب بورقيبه، الذي اخاله اليوم حزين جدا على ما وصلت اليه الاوضاع في تونس. وانا اخوتي اخواتي اقول لكم الان جاء موعد التساتر في تونس. لا ابدا، اي حزب اخر ما ينفعش، اي حزب اخر ما ينفعش. الان وليس غدا يجب ان يعود الحزب الحر الدستوري التونسي وابطاله والحزب الحر الدستوري كلهم تساتر بدون استثناء. نرجع الان لتشكيل حزبنا، لانه هو الحزب الوحيد الذي اثبت عبر التاريخ انه الضامن لحريه هذه الامه وحريه هذه الارض وسياده هذه الدوله. ولا مجال ان ننتظر خيرا من هذه الاحزاب العميله، محمد الهمامي والعصابه نتاعه واحمد نجيب الشابي ومية الجريبي وغيرهم هذا لا ننسوهم هذا نهائيا. الان بايعين الطرح، بايعين تونس. هذو الناس باعوا ضمائرهم فلا ننتظر منهم شيئا. اخوتي اخواتي، حان الان هذا وقت تفترق فيه الطرق. كل من هو مع تونس، كل من هو مع وطنه، كل من لا يهاب الصعاب، لا يهاب الموت ولا يهاب التهديد، يجب ان ينضم داخل الحزب الحر الدستوري التونسي. وكل جبان وكل خائن وكل متخاذل فما عليه الا ان يركن جانبا يشد داره، لان الان حان وقت المعركه، معركه المصير. هذه المعركه اللي نخوضها الان هي معركه مصير، معركه مصير بأتم معنى الكلمه. اما حياه او موت، اما حياه او موت، ما ثماش غيره. نحن لا نستطيع ان نتعايش مع الاستعمار ولا نستطيع ان نتعايش مع السرطان. من الذي يستطيع ان يتعايش مع السرطان؟ من يريد ان يتفاوض مع هؤلاء كمان يتفاوض مع السرطان، يقول والله الله يهديك يا سرطان ما تقتلنيش، قل له يا سرطان بالله عليك فهمني اذيني ما تقتلنيش، ولا خذ شويه من جسمي. هذا هو ما نعانيه، يعني مفاهيم مغلوطه. من يقبل بهؤلاء المرتزقه الذين سطوا على الثوره، ومن يقبل بالوصايه الاجنبيه، ومن يقبل ببيع ارضنا لاقامه قواعد عسكريه وثكنات. مازال قاعده بالشيء، راهو مازال ليس فقط القاعده هذه بتاع رماده، لا هناك مخططات لبيع نص تونس كامل، نص البلاد كامله باش يبيعوها، راهو وباش تولي ملاهي ومش عارف شنو، باش يردوا لنا نسواننا ما نقول لكمش يعني مخطط باش يحبوا يعني باش يخلقوا اماكن عمل عن طريق معناها ادخال عرضنا وشرفنا
في اللعبة، مش نولوا عبيد عند الأمريكان، عند الجنود الأمريكان عبيد نساء ورجال. هذا أماكن العمل اللي بيعملوها التونس واللي يحكوا عليها. قد ما يجيبوا قوات أمريكية وبريطانية وفرنسية إلى تونس، نحن باش نولوا خدم عندهم، خدم يعني في كل الأمور، حتى في الدعارة. هذا مصير لن نرضاه أبدا لبلدنا. احنا مش تايلاندا، تونس ليست تايلاندا ولا بلاد يعني من البلدان اللي يمشوا لها شيوخ البترول، ولا داعي لذكرها. تونس أمة عظيمة ودولة ذات تاريخ وذات أمجاد، وشرف المرأة التونسية أغلى من شرف أي امرأة أخرى في العالم. شرف المرأة التونسية أغلى من شرف أي امرأة أخرى في العالم بدون مفاخرة. ولن نرضى أبدا بمصير كهذا لبناتنا يصبحن جواري عند الأمريكان وعند الصهاينة وعند الإنجليز وعند الفرنسيين. لا أبدا، هذا لن نرضى به. مخططاتكم مفضوحة، أقول لكم مفضوحة، وعندنا كل المعطيات. ما تخافوش، عندنا كل شيء عنكم. إخوتي أخواتي، غدا نحتفل بالذكرى 137 لشيخنا وزعيمنا، زعيم الحزب الحر الدستوري التونسي، ذلك الرجل الذي أسس هذا الحزب وأعطانا، زرع فينا الروح الوطنية في تونس وكذلك في الوطن العربي. كان يدعو إلى وحدة الأمة العربية من المحيط إلى الخليج، وحدة العرب. ذلك الرجل الذي له فضل كبير على تونس. وأدعوكم غدا إلى أن تترحموا على شيخنا عبد العزيز الثعالبي، تغمده الله برحمته الواسعة وأسكنه مع كل زعماء تونس، ورقيبة وصالح بن يوسف وحبيب ثامر وفرحة حشاد وغيرهم والباهي الأدغم والمنجسليم. أسكنهم فراديس الجنان، وجزاهم الله كل خير على ما أعطوه، ما بذلوه من أجل وطنهم، ولم يخونوا أبدا. وأقول بساترة، افتخروا ارفع رأسك يا أخي فأنت دستوري. ارفع رأسك يا أخي فأنت دستوري وأنت دستورية. ارفع رأسك. نحن الذين سنحرر هذا البلد. نحن الذين لدينا القدرة على تحرير بلدنا من هؤلاء الأوغاد وهؤلاء الأوباش وهؤلاء المرتزقة والخونة. وإن غدا لناظره قريب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.